شنو اللي ميز صادق وخلى صادق انه يبرز، ومو بس يبرز، لا ثبت؟ سر الثبات شنو؟ الصبر، يعني انت تصبر على نفسك. يعني صار اكو عزوف من بعض الشعراء واغلب الشعراء عن كتابه الزهيري، هذا اللون الجميل. تاريخ، يعني الزهيري انت ما ممكن ان تهمشه من الوسط. مر بيك ظرف شعرت انه انت فعلا مجنون؟ انا رحت للتصوير بشحاطه، دخلت للاستديو بشحاطه. دائما انه تهمش الشاعرات، شنو السبب؟ لا، انعرض علي انه اكتب لهن، يعني اكتب لها يعني احد الشاعرات وما اكتب. صادق، ليش ما تخلك على اسمك، يعني تكون صادق؟ صادق متهم بالعنصرية ودائما عندك هاي طريقة الهجاء. لا، هي شوف، هي من تكون رسالة قبل أن تكون هجاء. وفاء أصدقائك إلك. شو أقول لك، إذا طلع لك يجوز منهم 3 2، يعني أكو شعراء ما يليق حتى أمشي وياهم. الشعر شنو يحتاج لعلاج؟ حيدر، السباق على الظهور هذا الدمار للشعر. فكانت اكو شعراء مغطية على الساحة افضل من عندك وتستحق الظهور اكثر منك. قالوا لي تنسى وقلت ايه، بس يمتى؟ من تقعد؟ من تقعد الوادم هذيك الميتة، من نفز والقى عيوني ماخذها النوم، من القى روحي بروحي ما مشمته. قالوا له مو تضحك، قلت ايه تنور يشتعل كل الخاطر معذبته. قالوا لي تركض، قلت هذا البسمار يركض بصدره وعلته بخاصرته. قالوا لي يمكن بالغت بالموضوع، قلت لهم المخفى اكبر من الشفته.